السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم رانا في سوق راس الواد، سوق راس الواد كالعادة. اليوم راه الأسعار ممتازة، راه الأسعار هايلين. كنا ندورو كنا نشوف في أسعار وشفنا بلي الحالة راهي مليحة. دوك بعد شوي تشوفوا الأسعار يعني en direct. وقعدوا معنا في la vidéo، لايكيو la vidéo، ديروا j'aime، لايكيو و abonnez في la vidéo تاع اليوتيوب. كما تشوفوا رانا في السوق راس الواد، راهي 7 تاع الصباح مازال الحال. اهلا بك الحاج، واش راك؟ لاباس؟ راك في السوق اليوم؟ كاش ما شريت لنا ولا والو؟ ها هاي الخرشف والدنيا وهذاك. واش الاسعار مليح والله؟ اسعار كيويه. ها تكوي واش اللي تكوي. قداه الفلفل؟ 14 15. 14 15. والخرشف؟ خرشف 10000. 10000. الله. طماطم 12000. يا سيدي. ونشوفوا ترى الكورجيت ب 14000. رانا رايحين للواد. للواد. الله الواد. يعطيك الصحة الحاج. الله يعيشك. كما كنتوا تسمعوا دوك مواطن قال لك الحالة راهي غالية شوية، حنا دوك نشوفوا ترى. اي السلام عليكم. قدرها فلفل قداه؟ تريز. وطماطم؟ تريز. كلش تريز. La pomme de terre. La patate. عمي فؤاد صباح الخير. شوفنا مع اصحاب الخرشف. ها لا اصحاب الخرشف قال لك الخرشف مشكيو، قال لك غالية شوية الحالة. لا مليحة. قدا راهي؟ قدا راهي؟ 10000 يا عمي. 10000 قال لك شوية غالية. تهضر على السلعة عمي فؤاد. ها؟ تهضر على السلعة، السلعة عمي، ما تهضرش على السلعة. السلعة. الخير عمي. بخير، واش راك؟ هذا غير بعثوا في الفيسبوك، الناس كل ولاو يعرفوه. تهضرلوش على السومه، هضروا على السلعة، على الماكلة. على الماكلة، على الماكلة، وانا السومه ما حوت عليها. هاو الشيخ عنده عرس اليوم. ها عنده عرسه، عنده قضية عرس. تربح. الله يبارك. وهضروا مع الحاج. الحاج واش السوق؟ واش السلعة؟ واش تقول في السلعة هذه؟ هو بقى رمضان طول وانا معك. voilà هاي ما عنديش شي كذاب. رمضان تكمل وانا معك. وثاني غندي ب3 كيلو. voilà الله ربي باقي يستر. عمي رابح ياكل ويوكل. voilà يا صحة. يعطيك الصحة عمي. رانا toujours في سوق راس الواد. اليوم رانا مع التفاح. قدر التفاح هذا 25. الله يبارك. زعروره 10000. تسمى مليح. وال fraise 20. الله يبارك. لا مليحة. من 45 هبطت ل 20 ضربه واحدة. هي انا 40. واش الشيخه؟ واش تشوفها؟ زعروره مليحة. رانا مع الدبشه والنعناع. الله يبارك. دبشه والنعناع. الحالة راهي ça va. الحمد لله. ربي يبارك، ربي يبارك. السلام عليكم. واش راك خويا؟ واش راك تا؟ لاباس بخير؟ صح لاباس؟ ça va والله غير لاباس. واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيك؟ عيدكم مبارك. واش راك ça va؟ لاباس؟ لاباس بخير. عيدكم مبارك. الغلا الغلا. اهدر على روحك، هناك عندك حق باش تهدر. عمي تفضل. ما نحبسوهاش حنا. كثر خيرك. لا قلت لك هنا حبست، عند الغلا حبست. واش 16 عندنا هنا قدامنا الدلاع خويا. الدلاع هذا، الدلاع هذا حلو هذا، surtout هذا la marque هذه. ها الماركة جديدة البارا. الزروديه 15000. ايه ربي يجيب الخير. مروه 100. هذا رانا مع ولد، رانا مع ولد الطاوي. 46. يا حمورة حلوش يا حلاوة يلا. او سلام بويك. سلام عليك بالخير عمي فؤاد، ربي يحفظك. يعطيك الصحة. انسان طيب عمي فؤاد. عايشك يرحم والديك. انا toujours في السوق راس الواد كما راكم تشوفوا. ايه المليح المليح والحال. يا وتين تربط بصله خويا بامين. يا وتين تربط بصله خويا بامين. او تربط بصله من بامين. او تربط من بصله بامين. والسلام عليكم، وش راكم بخير؟ صح عيدكم. يا وعيدك مبارك يا خونا فؤاد. يا خويا حياك الله، حكمت عليا اخوينا اليوم. انا حكمت عليك، حكمت عليك. عيدك مبارك ان شاء الله، وكل عام وانت بخير. سرنا برؤية طلعتك البهية، ونشكرك على المجهودات الجبارة التي تؤرخ لهذه البلدة الطيبة. الله يبارك. حفظك الله ورعاك ان شاء الله، يبارك ان شاء الله. رب العالمين. وشحال باذنجان اخوينا؟ كاش ما ديرنا كيلو غرام اخوي برك، كاش ما حبات متوسطات ان شاء الله. ربي يحفظك يرحم والديك. بارك الله فيك. شحال جلد انا واحد دير بابا العمل، دير له. هيا ارعي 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 ارعي. هو الثور من العمل انا خاف. السلام عليكم. واش كي داير السلطة هذه قداه؟ السلطة ب 2000 فرنك. 2000 فرنك تاع السوق، غريب السوق يا خويا والله غير. والله غريب السوق الهاج، غريب السوق اخويا. واه يا خويا الكاميرا تخبط هنا. مهما عليك هضره. 8000 عند السلطة. ارواح يسافروا ما نبيع في هذاك غالية بزاف، نبيع فيها. اسمع، وتاع صالح بن فيها ورا من يبيع فيها قبل 8000. ها يا خويا، ها ال fraise يا خويا. العراي بالتفراغ يا عمي. واش راك؟ ça va لاباس؟ انا مع الفريزه. سي نختو السميشه. هاي نختو السميشه. نختو السميشه. الله يبارك. هي ارواح تاكل، ارواح تاكل. ال fraise اليوم راه ب 20,000. او ال fraise راه ب 20 برك يا عمي. فراوله راه ب 20. ارعي ارعي ارعي. اليوم رانا مع يا خويا. السلام عليكم. المقنين، رانا مع المقنين. السلعة الباهيه. المقنين. المقنين اخويا. زيد وجهك. سعسعو، اسمع سعسعو التير القرمودي. هاي السلعة ربي يبارك. يمشي بالطوموبيل. كرنيشو برك يلا. هيا وليها. اجري وليه. اجري وليه. الله يبارك، الله يبارك. اليوم راهي سلعه جديدة، شوفها جديدة يلا. السلام عليكم. toujours مع ال fraise بخير بخير بخير. باميلي اليوم، باميلي الكيلو مش الباط الكيلو. كيلو ب 20000. كيلو ب 20000. في زوج باطات. في زوج باطات. لا الله يبارك. ب 10000. سلعه سلعه وسومه. سلعه وسومه. يعطيك الصحة. قال لك وش بيه ال fraise مش علاز، حبة fraise تحب تعزاز. عودة عودة هذه. أوليها ليها راني شافي عليها. أوليها ليها راني ماركيها. toujours مع ال fraise ومع دريس مع ولاد طاوي. واش راكم؟ بخير لاباس؟ بخير صحة لاباس بخير. الباط راهو ب 10000 اليوم، راه كيلو ب 20000. باطا ب 10، باطا ب 20000، باطا فيها رطل. فيها 700، فيها 800، فيها باطا راهي بديت اليوم. والبنان قداه؟ البنان راه 38000. 38000 تسمى راكم مهبط 2000 فرنك على الجماعة هنا. Oui. هناك مهبط 2000 فرنك. السلعة والسومه عمي فؤاد، السلعة والسومه. الله يبارك الله يبارك. قال لك ارواح تحلي وغدوه تولي. والله هذيك هي. هذيك هي والله. الحلاوة بقلاوه. الحلاوة بقلاوه. اييه ويا سلعه كوكاوه. هيا كلمة اخيرة، قلنا كلمة اخيرة. يعطيكم الصحة وصحة عيدكم، وعقبنا رمضان بالصحة والهنا والحمد لله. هذا هو السوق الاول تاع رمضان. هذا هو السوق الاول تاع رمضان. تاع اللي بعد رمضان. نهضروا شوية على المكس برك، شوية راه غالي. ها؟ راه 180,000 المكس، شوية راه غالي. شوية راه غالي، هكذا ما يقدرش يدخلوا التجار، ما كاينش تولي تجارة، تولي ناقصه. راني نشوف البرايس فرغانه شوية. par rapport راس الواد راه كبير، بصح وشني السلعة راه فيه غالية بزاف برا منها ومنها، في الحوانت، في الطوابل، في ال marché. شوية هكذا كي يدخل للسوق الواحد هكذا يشري، يلقى البصله ب 5000، يلقى البطاطا ب 3500، 4000. بصح كون ينقصوا لنا شوية السومه برك يولي السوق هذا كل يوم يعمل، يولي كل يوم يعمل. وعلى ربي ان شاء الله نطلبوا من ال maire والجماعة واصحابه وهذوك منا يربحوا شوية في ان شاء الله. ان شاء الله خويا الكلمة تاعك توصل ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي يا عمي ان شاء الله. هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. toujours في السوق، toujours. واش راكم بخير؟ لاباس؟ الحمد لله. ابن عمي ها. واش راكم بخير؟ والله كرتي هذا عبد الله، عبد الله هذا عشنا 60 سنة الباب للباب. الله يبارك، الله يبارك. هذوك شباب ولادي في الولاية. هلا بك الحاج. خالي والله خالي. والله خالك. الله يبارك، الله يبارك. واش مع الطماطم؟ راه كان نشوفك هاز الطماطم. انا عمية. واش قدر يدير طماطم؟ الطماطم يدير 13، هي في متناول الجميع. ايوا وفلفل قداه؟ فلفل. فلفل حلو يدير اليوم 12. 12، الله يبارك. par rapport السلعة، par rapport السمانه اللي فاتت هبط. والحار؟ الحار هذا يدير 10,000، هاك تشوف فيه السلعة شباب. الله يبارك. ما نداروش على الحوايج هذو باينين، هذوك باينين. الاسعار في متناول الجميع. ان شاء الله يا سيدي. المواطن قادر عليها. قادر عليها. قادر عليها. والمكسيخي ça va؟ على العموم. على العموم نقدروا نقولوا احنا المكس، شوف نقدروا احنا نهضروا على المكس برك، نهضروا على المكس. قالوا الناس بلي شوية غالي، وانا نقول باللي عاد خير، اللي قادر يدخل، يمشي قادر يجبد روحه هكذا. هكذا هذاك هو. ايوا كان دير واحد يجيب partie يروح يقابروا شي منين ويجيبوا لنا يطرحوا لك، واحد يشري سومه مليحة، واحد يروح يجيب partie من زبالة ولا مش على بالي يجيبوا ويحطوا لك لهنايا، يلقى المكس باطل، يستغل الفرصة بلي المكس ما كانش ويجي لنا يحرم عليك البيع. ولا هذه الساعة هذه تروح تقابلها مع واحد ما يجيبها من مش كيف كيف. مش كيف كيف. مش كيف كيف. يولي يفزد عليك، ما راك يعود المكس هكذا يروح يروح، خلي الناس تخدم على رواحها. بارك يعطيك الصحة خويا. هاي كيما راكم تشوفوا هاي السلطة هذه، كيفاش يسموها السلطة هذه؟ فريزيه، فريز. الله يبارك. كدا راه يدير 8000. الله يبارك. رزق الله يبارك. هاي كويس، هاي السلعة. الله مليح، الله يبارك. 8000 بركة. هبطت شوية. هاي هبطت. 9200. 9000. ومنين سلعه عليه؟ باتنا صوفيا. الله يبارك. سلعة باتنا دخلت الراس الواد. سلعة باتنا دخلت راس الواد. 9000 ريال. ربي خيرك. هذه قال لك فريزي سلعة باتنا هاي في راس الواد دور. الاخر ما يلحقش. فريزي فريزي. وليد وليد الرخاء والمساعدة بركة النحيل اليوم السوق طايحة، البطاطا ب 5000، وين راح زيتونها؟ 5000 البطاطا وين هي؟ صوروا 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 5000. 5000 يحسب لها 5000. واش راك لاباس؟ سمعت 5000. 5000 7000 وين راح تزيدوها؟ الله يبارك. صافي البطاطا ب 5000. الرخاء والرحمة والمساعدة. هاي روح، هاي 5000 قال لك، هاي تحوفي هي. هيا السلام عليكم. رانا مع الثوم الاحمر. قال لك واش من فرق ما بين، واش من فرق ما بين الثوم الاحمر والابيض؟ الثوم الاحمر هو الصح. هو الصح. هذا نهج شوية. وهذا منين هذا؟ من تلاغمه. تلاغمه، تلاغمه هي المخيره في الثوم. كاينه هي والمسيله. هي والمسيله، الله يبارك. كما راكم تشوفوها الثوم الاحمر قد راه ب 10 8. يا والله راك مهبط 2000 فرنك وقيله، مهبط 2000 فرنك بسبب الربطه، بسبب الربطه ماش بال ما بيعوا فيه بالكيلو ب 10000 وحدها. انا نشوف فيها الحبات الله يبارك. حبات كبار يعني ماشي يعني. واش تقول الناس راهم يتفرجوا فيكم الحاج؟ واش تقول؟ عطينا كلمة صغيرة برك. دبر راسك، هضر على السوق، هضر على السوق. انا السوق مليح برك. السوق مليح برك. مليح ان شاء الله، ان شاء الله يجي الرخاء برك. المكس ça va، المكس لاباس. ها؟ لاباس. صافي اللي قادر يدخل يمشي قادر. ان شاء الله تدخل الناس الكل. ان شاء الله تدخل الناس الكل. هيا السلام عليكم. وربي يعاونكم ان شاء الله. السلام عليكم، واش راكم بخير؟ لاباس بخير، عيتوا لاباس؟ الحمد لله. هذا هو السوق الاول، سوق بعد العيد، بعد رمضان. هاكم مع الزيتون، نشوف الحالة. قدر الثوم هنا 20، الله يبارك. صحيتة. رانا مع السلطة والخيار، لا السلطة والخيار. رانا في وقت الصيف، الناس تحب السلطة بزاف وتحب هذه كيف يسموها السلطة هذه؟ هذه عنبيه. الله يبارك. انا مع الخرشف ثاني، خرشف وسلطة. كيما راكم تشوفوها من يديو فيها. نخطيو شوية السمش. صافي هنا كيلوات رايحين هنا. هذا كيلوات عمي رايحين. سلعة الله يبارك خيرات. هذه سلعة لاشبور هذه. هذه سلعة. هل تشوف قال لك ما كنتش تنقلوا في هاك شوف دنك شوف هذه تروح. ها هذه راح شوف واش رانا نقول، شوف رانا نقول. ها الله يبارك. والله راح نعمة، والله راح الحمد لله كاين خير في البلاد، كاين خير. قدر يبيع، قدر يدير 10,000 10. الله يبارك. والسلطة قداه؟ السلطة الله يبارك première 6000 برك. 6000 برك. 6000 برك. ما نقولوا من عند الفلاح direct. من عند الفلاح. خدمتكم. خدمتنا. الله يبارك. naturel d'origine. d'origine. هاد السلطة شوف. هذه تخرج كل déchet ويقول لك كيفاه، قد ما تلاقي يقول لك ماكش تلاقي. يا خويا رانا مصورين. نعم. واش ما والله غنى ما عند ربي. كي نلقاو حنا الفلاحة كيما نتوما نفرحوا. لا حنا نخدموا ما جيناش دعم برك، sabotage كاين sabotage كاين. احنا خليونا ب l'engrais كان يدير مليون 600 ولا يدير دوك 1700. راه كلش غالي زاد كلش. بايش الاخبار ولا نشرو فيها ب 5 ملايين. 5 ملايين الفوايج، والبيع ما كانش، والماء ثاني ما كانش، راحت جفت الارض. السولديه تروح تطلب السولده ما كانش. اذا عطيني السولده ولا ما يمدولك. ما كانش، تروح sabotage حمر. هانا ال marche arrière، هانا نخدموا marche arrière، يا ربي يفرجها وخلاص. امين رب العالمين، امين رب العالمين. هذه يا ربي. السلام عليكم. واش راكم على البطاطا؟ راني نشوف فيها. والله غنشوف فيها. هبطت شوية، هبطت شوية السلعة. رحمة ربي ولا غير رحمة ربي. مليحة. الاسعار الحمد لله. البطاطا ب 6000. واش تقول اليوم انا السوق اليوم واش تقول فيه؟ الله يبارك. الله يبارك. مليح لاباس. الاسعار مليحة كلشي مليح. يعطيك الصحة. اليوم وباطل ثاني. الفراز راه ب 18، البنانه راه ب 35. الله يبارك. لا كلش باطل. هاي البصل سعيد. واش راكم لاباس بخير؟ الحاج واش راك لاباس؟ الله يطول في عمرك ان شاء الله. هاي اليوم السلعة راهي هبطت شوية، هاي مليحة. ها السلام عليكم. واش راك؟ لاباس بخير. واش السوق اليوم واش تقول فيه؟ المهم ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس. ان شاء الله لاباس.